لي انت حنا فين غاديين؟ بعت جدارميه خافوا ومشاو، وحنا فين غاديين؟ واخويا نبات هنا حدا موسيكو. ليها ليها كاع لا ما لقيناش كاع فين نباتو، لقينا الديور عامرين، بات حدا موسيكو. اويلي كنا بغينا نزيدو زلاف اخرى. ما الطريق كاملة والضواو ديالهم انو في ساعة. خليهم لا خطيهم علينا، بغيتهم ديما الفوق فوق. سبات ها هو داير. الله يحفظك، الله يحفظك يا وليدي، سير الله يحفظك. شتي الطريق كلها بوليس ماما، كلها جدارميه. ايوا صافي. صباح الخير البنات، صباح الخير الشباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رجعت لكم من جديد فيديو جديد. لقيتونا خرجنا من الدار وحنايا دابا في مدينة قنيطره، غاديين شادين الطريق. فين شادين الطريق؟ يلا قولوا لي، قولوا لي الا شادين طريق قنيطره فين غنمشيو؟ غادي نمشيو لماما. الصراحة بغات تمشي لواحد البلاصة. البارح كنت جالسة تقول لي بنيتي كون غير ديتيني ليها، وانا خصها اللي يقول لي يلا ما كنصدق. غادي نمشيو. ماما بغات، قالت لك بغات تمشي تسخن عظيماتها. ماما فين بغات تسخن عظيماتها؟ مولاي يعقوب. بغات تمشي لمولاي يعقوب. قالت لك صراحة انا عمرني ما مشيت ليه. ماما روقي انت ماشية ليه قبل مع كنزه؟ ماشية ليه. انا ما عمرني ما مشيت ليه. قلت لها زيدي يلا. صراحة كنا باغي نمشي لمولاي ابراهيم فاش مشينا لمراكش، وكان باقي يعني ملي سولنا وداكشي قالوا لنا من بعد يومين عاد غادي يعمروا مزيان. كنا صافي نمشيو لمولاي يعقوب نضربوا شي تحمحيمه تما، ايوا نتغداو وندوزو النهار ونرجعو للدار. ايوا باقي شحال تابعاني من وحده من العائلة، خصني نمشي نشوفها. واش يقدني الوقت؟ خالتك عارضه عليك غدا. خالتي عارضه عليا غدا الغدا. نهار الجمعة ما مساليش انا ماما مشغولة. ايوا السبت يلا خصني نمشي ندير حمام ونصايب هادو الحد مسافرة. صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نمشيو. مالك ما مشيتي فيا ملي قلت لك الحد مسافرة؟ ماما مسكينه كتقول بلا ما تفكريني بداك النهار، نهار الحد. المهم دابا جيت غير 10 ايام ان شاء الله المرة الجاية نجي شهر. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا جينا وقفنا هنا لشجرة البترول، هبطوا ناخذوا لنا شي قهوة ولا شي حاجة ونكملوا الطريق. اصلا فيها الرباط يعني ما بعدش بزاف، غير شي ساعتين، ماشي بحال مراكش وهذا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. يلا خليكم مع الفيديو. المهم اي حاجة درتها، اي بلاصة مشيت لها غادي نصورها لكم. صافي. ايوا البنات لقيتونا يلاه وصلنا للفاس. وقفنا هنا واحد الاستراحة نرتاحوا شوية. ماما بغات تمشي تصلي. دابا غادي نشدو الطريق لمولاي يعقوب نمشيو نسخنو عظيماتنا شوية. ماما شوفوا ماما دابا دايرة. انا تنبغي نصور تنحيدو، تنلبس الماسك غير ما تنبغي نصور تنحيدو. ايوا الوالدة اش غنقول لك؟ ايوا الوالدة ما عنديش الوقت، ما كنت دورت في المغرب كامل. مرة اخرى فين باغا، شنو المدينة اللي باغا تمشي ليها من بعد؟ باقي الخير والبركة. باقا شيشاون، باقا شيشاون، مكناس، باقي سميتو بزاف بزاف بزاف. هذا الثاني تطوان. ماما ما كرهتش ما تدخلش ياكي. ايوا صافي دابا غادي نكملوا الطريق نمشيو لمولاي يعقوب، نشوفوا شي بلاصة نتغداو فيها. فين جاني الجوع؟ جاكم الجوع؟ جانا الجوع. ويلي سيري تنشوفوا شي بلاصة مزيانه نجلسوا فيها ما نقطعوش. يلا سيدي نمشيو. جاية وما جايباش معاه الكيس. يلا اختاري كيس، اختاري. هذا شحال هذا؟ هذا 5 دراهم. فين هو؟ هذا ب 15 درهم، هذا فيه 20 درهم. ها؟ واحد ليا واحد ليا. وريضه؟ رضا تاع ناخذ الواحد. ومالو؟ ما بغيتو جوج من هادو؟ صيب معنا خلينا ناخذو. خلي لكم جوج ب 700 درهم. شحال؟ جوج ب 700. خير. لا شحال واحد؟ هذا 300، هذا راه ماشي بحال هذا. هذا شحال؟ هذا 20 درهم. بغيتو جوج؟ وصل معنا 300. نخليهم لكم 700 بجوج. صافي. 350 الواحد. ب 15 درهم. واحد بحال هذا. هذا راه ماشي بحال هذا. زيدني واحد بحال هذا. زيد جيب له واحد. هذا بلاتي انت شحال قلتي 20 درهم، يعني جوجهم 40 درهم. انا خليهم جوجهم ب 20 درهم. كيف؟ 10 درهم واحد. علاش 20 درهم؟ ما فيهمش اختي ولا ما فيهمش. 700 بجوج راني شحال. ايوا البنات لقيتونا ضربنا واحد التحمحيمه فاعله تاركه. شوفوا ماما عطاتنا هاد الزيت ديال حياتي، قالت لي ديريه ما تحيديش، شوية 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 غنمشي نتمشى شوية ونحيدو. ضربنا واحد التحمحيمه، عرفتوا الماء سخون مالح، اوه يا سلام. ولكن يا خسارة كان داخل التصوير ممنوع، خصوصا انني انا كاين هنا كتقدري تختاري بين غرفة تكون بوحديتك وبين كيكون بحال المسبح يعني مع الناس. فانا بغيت شي حاجة اللي تكون شعبية فاختاريت مع الناس، ما كانش بامكاني نصور. ولكن واحد التحمحيمه صراحة كسلتنا مزيان ومع الماساج وهذا يا ليل يا عين. دابا خليت ماما الفوق نمشيو نشربوا شي عصير، عاد غادي نهبطوا للسويقه باش نتما نتغداو، وديك الساعة نشوفوا شنو غادي نديرو. يلا صراحة سخفانه كي جيتكم زيف حياتي ونتمشى في السويقه، ماشي مشكلة، اهم حاجة ما يضربنيش البرد. يلا ماما كي جاك الحمام؟ ها زوين، ما كانش نجلسي سي معنا. كي جاك الحمام؟ ناقي. ها؟ ناقي. عمتي في la piscine؟ ضروري، راه هو اللي كتسخن. شكرا. ها؟ هو اللي كتسخن فيه. ياك. ماما قالت لي ما كرهتش تجلسي 3 ايام. خاصة ما مشيتيش بها. رضا ماما قالت لك بغات تجلس 3 ايام. لما 3 ايام. قلت لك غدا دايرة معنا خالتي. العصير خطير. دابا ماما نبقى غادا انا حاكسه راسي بحال هكا. ما كاديريش مولاي يعقوب. الطلعة ديال مولاي يعقوب دابا غادي طالعين. كاين غير حماحم. اليوم كنتقم منهم، تنجيبهم من الطلعات. واختي ماما الطريق ديالها بحال هكذا شندير؟ شدي فيا صافي حنا قربنا. هادو شحال زوينين. شوف هذا زوين عاوتاني. الصراحة احسن من هذوك اللي خديت. خويا فين هاد الغبور؟ مزيان اخويا والله الا لا واحد الاسبوع زرت اليوم. مزيان بصحتك اخويا بصحتك. لا لا كان خوك هنا راه مزيان. الحمد لله ما يشتي. عاد شوية سد واحد الساعة، ساعة ونص تقريبا. كاين راه وقفوك مزيان ما تيتحركش هو. كاين الوالدة الصحة والراحة. ما راكش حماق على سايكو. شي واحد يعصر. انا على ورقة ديما تخلي شي واحد يعصر، تقول له تنجي انا نعصر. شحال اخاي شحال، الله يحفظك اخاي. ايوا صافي سالينا من الطوران، فطرنا مزيان مزيان مزيان. دابا جينا جلسنا ناخذ سايكوك. شنو دابا جلسنا نشربوا سايكوك. ملي كنا خرجنا من الحمام قالنا تشربوا سايكوك، كان فينا الجوع، قلت ليه تنكونوا راجعين. ايوا صافي عطيت لخويا واحد القرعة ديال الماء، قلت ليه سير عمر ليا الماء. ام خليفة سمعتنا في مولاي يعقوب جيبي معاك الماء. شنو تيدير ماما بالماء؟ تغسل بيه وجهها. قلت لها ماما واش كيشربوه؟ قالت لي لا تغسل بيه وجهك الا كنتي باروك وصافي. ايوا حيدت الدرة، ماما بقات عليا ضربك البرد ضربك البرد، درت لها خاطر لبستها شوية دابا حيدتها. ايوا دابا صافي غادي نشدو الطريق. ماما كي جاك مولاي يعقوب؟ زوينة، ولكن خرجتها منك ديك الطلعة. ها ويدخل عندنا بالصحة والراحة. طلعه ماما صعيبة، طلعه شي واحد الطلعة، ولكن ماما صافي كان خصها تطلع لانه كنا باغيين نمشيو ناكلو المطاعم كلهم كاين واحد الطلعة مسكينه بقات بشوية بشوية حتى وصلت. صافي دابا غادي نمشيو. وماما قالت لي ملي كنا جاي قالت لي لا بنيتي نمشيو ونرجعوا، لا بغيتي نمشيو ونرجعوا نمشيو ونرجعوا. عرفتي غير درنا داك الحمام سخون، انا جاني النعاس، جات الناس قالت لي الله بليتك راه بكره، قلت لها نباتو، قالت لي لا راه غدا عارضه علينا خالتك. دابا قالت لي المرة الجاية نجيو نجلسو شي 3 ايام. يلا شنو قالك؟ ما قالك والو ياك؟ ما يقول والو. بانيو دخلت انت البانيو ولا الجاكوزي؟ عادي كاين تماك البانيو ولا الجاكوزي بجوج. يلا الرايب كلشي مشى، ها اللي مشى للدوار، ها اللي مشى لفاس، عرفتي تفكتو جمعوا جمعه وحده. ماما مالكي؟ قال لك الخلوة هنايا، قال لك جدارميه غادي يمشيو مالهم حمق تيجلسوا. قلت له وي حنا في الغادي؟ يلا قول لي قول لي انت حنا في الغادي. نبات جدارميه خافوا ومشاو وحنا في الغادي، واخويا نبات هنا حدا موسيكو. ليها ليها كاع لا ما لقيناش كاع فين نباتو، لقينا الديور عامرين، نبات حدا موسيكو ولا سدوا عليا في الطنبويل نبات فيها. مالنا حنا بحال تما انا غادي فين. لا دابا رضا نتايا دابا وحنا بغينا نضحكوا معايا. دابا شنو دابا؟ يلاه بغيت نزيد الزلافه الثانية، سديتي لي الشهية. عندي بغينا نضحكوا معايا، برد لها الماء في الركابي مع الظلام هذا، قلنا لها راه ما يكونوش في الطريق. قال لي دابا حنا ملي كنا جايين بالنهار جدارميه حياونا كل ساعة موقفينا، كل barrage موقفينا فيه، وهي تقول لي دابا غتمي غادا عاوتاني راجعه يبداو يوقفوا فيك، كل barrage يوقفوا فيك. ويقول لها قال لها اش يكونوا ما باقيين راه يخافوا على راسهم يمشيو طريق خايبة هنا. هي تقول لي واخويا من يوم يخافوا على راسهم حنا جابنا حنا جدانا، حنا هما اللي عندهم الفراده وعندهم اللبسه وحنايا اش لابسين. قالت لي اجا اختي نباتو هنا. عرفتو ماما بنهار تكون فرحانة باغا تخرج، هاي طلع بالليل في الرجعة وقيلا كديرها بالعافية، راه كتخلعوا ناس من ماشي كنخلعوك، وقيلا ما كديرهاش. انا اختي خلعتك انا عادي تقول لك ماما تتخلعت كنكذب عليك، هو اللي خلعك. اويلي كنا بغينا نزيدو زلافه اخرى. ما الطريق كاملة والضواو ديالهم انو في ساعة خليهم لهنا خطيهم علينا، بغيتهم ديما الفوق فوق. راه انا مع المخزن ب 100 درهم ولا 4000 ريال ولا الشفاره شدونا يقرطونا. ولا لا يقرطوك؟ مالك راكبه في طوموبيلتك سد عليك بابك صافي غيحبسونا. ما يحبسوك، ما توقفيش هي لك شي حد، ما توقفيش تزيدي. بغيتي تلاقي يوقف لك يتعرض لك هما 3 ولا 4، تعرض ليا تخبطيه نتقلبوا حداهم. ما عليها. ومالو انا اختي غادا في الطريق السريع هو يوقف ليا. وانا اختي حنا مالنا من باتو، حنا مالنا جينا عاقلين نمشيو ما نباتوش زي سيدي هذا سميتو. وانت ما بغيتش تباتي قلتي نسيتو غتعرض كاع. عليك خالتي ناري. دابا بغيتي اش داتك الخلعة ديال الطريق وبغيتي ترجعها لنا حنايا، يا قلتي غدا عارض عليك جايين عند مولا نلعقوا بمن فينا. ويلي عادي ماما راه انت الناس ها الناس خاصهم يجيو باقي بكري، ماشي الليل دابا. جيب على 7 وضلي ولا جيباتي صافي. ودابا يلاه 7 العشية. دابا 7 7 العشية. ها هو والله 7 9، ها هو الله داير. الله يحفظك، الله يحفظك يا وليدي، سير الله شتي هاد الطريق كلها بوليس ماما. لا جدارميه. ايوا صافي، واخا الطريق خايبة ولكن كلها لا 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 ما خايبة والو، زوينة. لا يعني قصدي خايبة يعني صغيرة. لا خايبة هي اللي ما يكون فيها ماشي خايبة قصدي يعني صغيرة اللي كيكون فيها المخزن، والله ما نخاف فيها وخاف لا فيها. ماشي كنت خايبة انا، يعني كدي وكتجيب يعني صغيرة. زوينة. ايوا الوالدة صافي انت مولاي عقوب ما كانت ولا باس. دابا حيدت والله العظيم، دابا ها هما جدارميه ثاني، والله الا حيدت لي من الخلعة. صافي انت ماما راه عرفتك ماكش باش ترجعي الساك، وانا جبت لك اللبن، جيب لها ديك القرعة. تقولي تنوصل للفاس. ما نحن دابا فينا باقي. قال لك هما هادو جالسين يتسارحوا باركين، راه ما فينا مخشيين، راه كاينين. سوقا سوقا شايفور، سوقا سوقا شايفور، سوقا بنات المدينة كيعرفوك. راه الخلعة اللي كتغنينا. والله كتصور هذا، والله الا الخلعة هي اللي كتغنينا. لا لا خلعة حطيت كين الخلعة هي اللي كتغني. والله الا الخلعة. مالك ماما مالكي مالك ويلي اش تخلعي؟ هاد الغنية كنعرف لها انا بعدا، جبتها من راسي، عمرني ما قلتها. انت جوج ماطر. دابا ماما بغيت نفهم علاش تخلعي؟ انت راه خلعني قبيلة، حقرتيني انايا. وما حقرتكش، راه خلعتيني فاش قال لنا زيدو زيدو الخلوان هنايا. عندي الحزام الاسود. راه هو تيبغى يشد فيك، عارفك انت كتخافي من الليل، بغى يشد فيك، قال لك بحال هكذاك، بغا واقيلا بغا تا هو يبات، بغا يصفيها بغا يتبات رضا. لا وعلاش قلتي لها بحال هكذاك؟ باش تجمع راسها. كيفاش تجمع راسها؟ باش نجيو توكد. عياتك بالطراب. واحد قال لها كانت مسكينه كدور في السويقه، واحد قالنا لي مازال كنت بغيت ناخذ شحال من حاجة وحرم عليا، كنت بغيت ناخذ هذيك المرايات، كنت باغي ناخذ ديك الطويصه ديال النحاس، كون ويلي بزاف. قال لي شافها ما بغاش تمشي ويقول لها قالت لي بنيتي دابا 10 دقائق غادي يوقفوا فيك. ما شفتيش اش قال لي؟ وقفونا شي 3.